وهلاي وهلاي. سودة عليك. الحمد لله والشكر، اتوقع انه افضل ان شاء الله. لك ضحكة بطر يا أنا تبكي. تريب وهلاي. انت عريس وهاي راح تقول يا الله وراح دمعة بعين. هاي وقت عندنا الفاطمات صاحب سوالف. الحمد لله والشكر. ويكون اختيارك للزواج صح. انا ومعاه. هاي بعد طفلة. مهلا، عفو مهج، لا عفو مهج، لا لا هيك عفو. دمعتك كلش غالية، الله يعوضك الخير. سودة علي. احنا مو جايين على هدايا، احنا بس جينا هيك يعني. وين طبطتي؟ ايش علي؟ ده يقهرني. ما عندي شيء احكي بعد، لان انت اليوم خطوبتك يعني خذها ثقيله لانه العفو. اذكروك وبي ثقبة نار. اللي يحبها ياخذ. اهلي ركضوا بهدومك. ياخذ حبيبته. انا تورطت يعني عادي، فانتم حاولوا. يا ابويا يا ابويا يا ابويا يا سويت. يا الصراحة هدية من الشهير، وبعد لا اشوفك ولا تشوفني، دير بالك يشوفني، حتى لو شفته يسلم علي. على ما كان وياك تصير بلاوي، روح مع السلامة.